7 minutes. Yeah, other one. لا ما تفرجوش هنمسكوا ندخل ده عشان واو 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 واو. معايا في العربية. بصي يا نشوى. واو. هو ايه يعني؟ بص يا عم وائل. واو. واو. اللهم صل على النبي. واو. الكاميرا دي حلوه، اللي جايه دي حلوه، اللي جايه دي حلوه، اللي جايه دي حلوه، اللي جايه دي حلوه جدا، اللي جايه دي حلوه قوي، اللي هي الدورانات دي حلوه بتاعت 2006 القاهره لسه عاملينها دلوقتي هم. هاي الدورانات عايزه خلاص زهقنا من الفرق حد يصورنا. لسه يا عم. واو. دي حلوه برضه. كده خلاص، هي دي صورة السنة. كمان واحدة، كمان واحدة. عندهم كده يا جماعه. واو. Mira,